في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذاب أنا من البينات والذي فطرنا الدنيا إنا آمنا بربنا ليغفر والله خير وأبقى إنه من يموت فيها ولا يحيا ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات العلا جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها. إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف غشيهم وأضل فرعون قومه وما هدى يا بنيكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسليكم غضبي ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى وما أعجلك عن قومك يا موسى قال هم فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري فرجع موسى حسنا أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أكبر. السلام. الله العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين عليهم ولا الضالين خوار فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي أفلا نفعا ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن. رجع إلينا موسى قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا برأسي إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك مساس وإن لك موعدا لن تخلفه وانظر إلى إلهك اليم نسفا إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو وسع كل شيء علما كذلك نقص عليك من أنباء عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا نحن أسألونك عن الجبال فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عيلا عوجلا وخشعت الأصوات للرحمن تسمع إلا همسا
يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما. خاب من حمل ظلما ومن يعمل من الصما. وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من القرآن لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا. إليك وحيه وقل ربي زدني علما ولقد عهد. الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. إياك نعبد وإياك نستعين. طوب عليهم ولا الضالين آمين. آدم فسجدوا إلا إبليس فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. إن ضحى فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم ما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة عليه وهدى. قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض لا يضل ولا يشقى. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال ربي أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها. ذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى. القرون يمشون في مساكنهم وكذلك نجزي من أشد وأبقى. أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشونها ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما. وأصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى. ولا تمد منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. وقال الصحف الأولى ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى. قل فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السوي. سمع الله.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم. الحمد لله رب العالمين، إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير الآمين. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر، كلا لو تعلمون علم اليقين لترون ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. سمع الله. لك الشكر كله وبيدك الخير كله، علانيته وسعت على كل شيء قدير. اللهم لا منك الجد، لا إله إلا أنت. تقبل دعاءنا وصيامنا وقيامنا لوجهك وعظيم سلطانك، يا من إذا أراد أن يفعل يعقوب وكشف الضر عن أيوب وأجاب دعوة زكريا. إيمان ولك الحمد بالقرآن، ولك الحمد بالإسلام تنا، ولك الحمد بما هديتنا، ولك الحمد بما علمتنا. أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس ليس فوقك شيء. اللهم إنا نستعينك ونستهديك ونؤمرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد، وإليك نسعى ونحفد. نرجو رحمتك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. اللهم اهدنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز على ما رضيت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعل فك فينا ولا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا لم نعلم ونعوذ بك من النار، ونعوذ بك من. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والنجاة من النار. اللهم إنا نسألك، اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا واحفظنا من بين يديك. أعوذ بك أن أغتال من تحتي. اللهم أنت ربي لا ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء له لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم
واغفر لنا ما قدمنا لم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر. إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو عنا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا. ربنا لا تجعلنا في الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وبلاد المسلمين. اللهم انصر المسلمين في كل مكان والنصارى. اللهم عليك اليهود والنصارى. اللهم اغفر لنا وللمسلمين ولك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي ربنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل وبك من الكفر والفقر. اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر ونعوذ بك من الذلة والمسكنة وجميع سخاطك. ونعوذ بك من علم لا ينفع ومن اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وحلالا وعملا متقبلا. ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب. عبدك وابن أمتك ناصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به عيدك أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء همومنا. وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان. وأدخلنا الجنة مع الأبرار سهلا. وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم أنت السميع العليم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم. أنت أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله.